ضايقها لمن تستعجل وتندم وقلبك يحترق بس من حكي الشمات تكابر عزتك وتقول ما مت. الله الله. ضايقها لمن تستنجد بمعصوم بيحالف كذب ويزيحك من الهم. ضايقها لمن تثقل وجوه الناس من توقع بشدة وانت المحزم. ضايقها لمن تنباع بين الخاص وتتوزع عليهم روحك وتلتم. ضايقها لمن يومية ملك الموت يجيك بوجه ثاني بهيئة معمم. ضايقها لمن تنطعم وتشتال حبيبك واتكتلك ما اجى ملثم. الله. ضايقها لمن مثل الججارة تموت عشرتك وانت كنت بكل وقت تنشم. الله حلو هذه. ضايقها الججارة شلون؟ ضايقها لمن تنطعن وتشتال حبيبك واتكتلك ما اجى ملثم. ضايقها لمن مثل الججارة تموت عشرتك وانت كنت بكل وقت تنشم. ضايقها لمن تخسر سنين هواي وجزاتك بالاخير تفضل وتسلم. اوف. ضقتهن وحدي لا تهتم كنت تدري الخسارة هواي لما وزعت الدم. لذلك ما أحب أندم رحت مني شرف ما يرجع مني روح. أيابه كنت يمي شرف من رحت لا انسى أنا المفروض أفرشك كلها تاكل بيك وأعذب غلطتي ما عاشرت وانسى. أيابه أنا لابس فر وما لابس أسرافيل ما لابس بشر ياهل يجي لبسه يا حصت الحرام واللي هو كان يبوق وقت خلى النثاية تركب بفرسة. زليخة رادتك بس تحب طار البير فرق بينك ويوسف كل ما نورسه شربوا بيك أكثر من اللي يشربون جسمك صار مثل التايه بمرسة. أوف. لو ما شايف بعين استحم الشيب لذلك غلطة طلعت علي هسه قد ما حلقك تونسه وبيه هواي صوتك حتى يمهلك طبق هسه. الله. نام براحتك. حلو هذه. نام براحتك خليني نام الليل الجسم جسمك بكيفك يا اهلي ترسه. الى من يهمه الامر نهدي لها القصيده. الى من يهمه الامر ما شاء ما احنا ما نلبس بشر اللي يجي لبسه. اي ودعتك. اي نام براحتك خلينا نام الليل الجسم جسمك بكيفك يا اهلي ترسه جسمك جلد حيه باي مكان يطيح حلو بالمظهر وما تلقى لي حرسه انا ذيب منحب زين لو ملك غابه تصير يطيح اسم الاسد لو خانت الشرسه. حلم اخرس تمر وجفوف مبتورات بهاي الحاله جيب اللي يشرح الخرسه. اياه جواز بمقبره يا اهلي شيله يموت وجهك وانا شلتك هل متتحسن. الله, الله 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 الله.